السلام عليكم. في بداية العلاقة كلشي كيكون ساهل، الضحك، الكلمات الزوينة، اهتمام، رسائل اليومية، وحتى المشاريع المستقبلية. ولكن الحياة ماشي فيلم رومانسي، الحياة فيها مطبات، فيها مشاكل، فيها مواقف كتختبر كلشي، كتختبر الصبر، الثقة، وكتختبر حتى الحب. في اول تحدي كتبان المعادن، كيبان شكون اللي غادي يواجه معاك وشكون اللي غادي يهرب، كتبان الرجولة وكيبان البرودة، كتبان النية الصافية وكيبان التملص. وكتسولي راسك واش هاد الشخص بصح سند ولا غير ضيف في واحد المرحلة زوينة من حياتي. حيت المشكل اختي ما عمرو ما كان في الصعوبات، المشكل الحقيقي كيكون في كيفاش نتعاملوا مع هاد الصعوبات، واش غادا تجمعنا باش نواجهوها ولا غادا تفرقنا كل مرة، واش كتخلينا نتقربوا ولا كل واحد كيسد الباب في وجه الاخر. كل تحدي فيه فرصة الا كانت القلوب صافية والنوايا نقية. في الحلقة الجاية غادي نحكيو على سؤال مهم، واش نبقى في علاقة كلها مواجهات ولا خاصني نعرف فين نوقف باش ننجي القلب ديالي وننجي راسي. هذا وفاء وهذا كلام النساء.